صاير شي؟ هلا بتعرف. ليكون بخصوص مصطفى؟ لا ابدا. مدحت قتاش ظهر اخيرا. هيك القصة لكان. وين كان؟ اتركوني اتركوني اتركوني، أنا بدي ابني خليل، بدي خليل، بدي ابني خليل، أنا بدي ابني خليل، ساعدوني، بدي ابني خليل، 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 خلوني شوفه، الله يخليكم، بدي اشوف ابني خليل. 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 انتي؟ ابني؟ لا كذب، انت خليل؟ شيء مو معقول. ايه انت خليل، انت هذا كذب. انت خليل. ميرنا، انت ابني خليل، انت خليل. لا لا، عم تكذبوا. انت خليل، والله انت خليل. مو مصدق حالي. ابني.